بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بخير على خير. دونك هاد لا فيديو هادي خاصه بلي زيتيديون اي لي زيتيديونت ديال اس 2 بلو بريسيزامون دونك لي زيتيديون ديال لا فاكولتي ديال ليكونومي. دونك في هاد لونسومبل ديال لي فيديو ان شاء الله دونك غيكونوا اون سويت دو فيديو. دونك غادي نشوفوا البروغرام ديال لالجبر دونك اللي كاين عندكم في الاس 2. دونك هاد لالجبر شنو عندنا فيه؟ عندنا فيه 3 chapitres essentiels. Donc عندنا الشابتر الاول اللي هو لي زيسباس فيكتوريال اي لي سوز زيسباس فيكتوريال. الشابتر الثاني كاين عندنا لي زابليكاسيون لينيير، والشابتر الثالث كاين عندنا لي ماتريس. المهم كاين دي بروف اللي كيبداو بلي ماتريس هما الاولين، وكاين دي بروف اللي كيبداو بلي زيسباس فيكتوريال اي لي سوز زيسباس فيكتوريال. المهم ما تيهمش، حنا غادي نبداو بلي زيسباس اي لي سوز زيسباس، ومن بعد ديك الساعه ندوزو نديرو لي زابليكاسيون لينيير ونساليوها بلي ماتريس ان شاء الله باذن الله. صافي. دونك قبل ما نبدا نهضروا على كيفاش نديرو نبينوا بلي واحد لونسومبل ايت ان اسباس فيكتوريال ولا ان سوز اسباس فيكتوريال، وشنو هما لي بروبريتي اللي كاين عندي. خصنا نعرفوا شي حويجات اساسيين. صافي، خصنا نكونوا عارفين شي حويجات اساسيين. دونك اول حاجه غادي نعرفوها ولا خصنا نكونوا عارفين شنو هي لونسومبل ار. علاش؟ لان هاد لي زيسباس فيكتوريال مع هاد لي سوز اسباس فيكتوريال تنخدموهم سوا في ار سوا في لونسومبل سي. دونك حنا ما غاديش نخدمو في السي بويسكو هذه ما دخلش عندكم في البروغرام. دونك السي كتعرفوها بلي هي لونسومبل دي نومبر كومبلكس، ديجا شفتوها في الباك ولكن ما عندناش هنايا. دونك غادي نخدمو غير في ار. كنعرفو بلي ار شنو هي لونسومبل دي نومبر ريال، اونسومبل دي نومبر ريال. دونك خصنا نعرفو السميات ديالاش لي زيليمون ديال ار. لي زيليمون اللي كاينين في ار شنو كنسميوهم دي سكالير. عقلو مزيان. دونك الحاجه الاولى اللي خصك تعرف شنو هي ان لي زيليمون دو ار تنسميوهم شنو؟ تنسميوهم دي سكالير. لي زيليمون دو ار باردون تنسميوهم دي سكالير. سي بون. دونك عقلنا على هذه القضيه هذه. واخا من غير ار شنو كاين عندي؟ الله يرضي عليكم عاوتاني كاين عندي ار 2. سي بون. ار 2 شنو هي؟ ار 2 راه هي ار فوا ار. متفقين معايا؟ هاد لي زيليمون ديال ار 2 كيتكتبوا على شكل اش. دونك لي زيليمون ديال ار 2 سيكريف سو فورم دان كوبل. دونك لو كوبل اكس ايغريك. دونك فين ما تشوف لو كوبل اكس ايغريك عرف بلي هذا الكوبل اكس ايغريك ابارتيان ا ار 2. دونك سي ان élément de R2. دونك تيل كو اكس و ايغريك ابارتيان ا ار بيان سور. سي بون. دونك ملي كنشوف ليليمون 1 2 كنعرف بلي هذا راه ابارتيان ا ار 2. ملي كنشوف لو كوبل 3 0 كنعرفوا بلي ابارتيان ار 2، حيت كاين باقي لي زيتيديون تيقول لك بلي هاد 3 2 راه جوج ديال لي زيليمون. لا، هذا راه اليمون واحد. اليمون واحد منين؟ من ار 2. هذا حتى هو اليمون واحد منين؟ من ار 2. سي بون. علاش؟ لان لي زيليمون ديال ار 2 سيكريف سو لا فورم دو كوبل دونك اكس ايغريك. متفقين معايا؟ واخا لي زيليمون ديال ار 3. دونك شنو هي ار 3؟ ار 3 راه هي ار فوا ار فوا ار. سي بون. ار 3 هي ار فوا ار فوا ار. الوغ لي زيليمون دو ار 3 s'écrivent sous forme d'un triplet. Donc x, y, z. C'est bon. X, y, z. Avec x, y, z appartient à x, y, z appartient à r, bien sûr. C'est bon. Donc فين ما تشوف par exemple 1, 0, moins 2, donc c'est un élément de R3. Moins 2 ou bien moins 1, 0, 12, donc c'est un élément de R3. Donc هذا كامل élément. صافي. ما يبقاش شي واحد يقول بلي هنا راه عندي 3 ديال لي زيليمون. لا، هنا راه عندي élément واحد. élément واحد منين؟ من اونسومبل من R3. سي بون. باردون هنا R3. دونك هذا élément مناش من R3. متفقين معايا ياك؟ واخا نفس القضيه بالنسبه ل R4. R4 تيكون عندي كوادريبل. دونك تيكون عندي اكس ايغريك زد تي اكسيتيرا. دونك حنا غاديين حتى لاش؟ حتى ال ان. سي بون. دونك ار ان لي زيليمون ديالها غيكونوا كتكتبوا على شكل اش. دونك اكس 1 اكس 2 سي بون جوسكا اكس ان. ياك؟ هذه دو مانيير جينيرال افيك هاد اكس 1 و اكس 2. دونك افيك اكس 1 باردون افيك اكس 1 x2 etc x3 jusqu'à xn appartient à R. متفقين معايا؟ دونك قلنا R هي لونسومبل ديال نومبر ريال. لي زيليمون ديال R شنو كنسميوهم؟ لي زيليمون ديال R تنسميوهم دونك لي زيليمون دو R تنسميوهم لي سكالير. تنسميوهم دي سكالير. R2 قلنا لي زيليمون ديالها كيتكتبوا سو فورم دو x y دو كوبل x y. R3 لي زيليمون ديالها كيتكتبوا سو فورم دو x y z etc وحنا غاديين. سي بون. دونك هنا باش نميزوا الله يرضي عليكم باش ما يبقاش شي واحد فيكم يقول بلي هنايا راه هادو 3 ديال لي زيليمون. لا، هذا راه غير اليمون واحد. من اليمون من ار 3. عاوتاني هذا راه غير اليمون واحد كامل مناش من
من R2 متفقين معايا واخا دونك هاد لي زيليمون ديال R قلنا كنسميوهم دي سكالير لي زيليمون دو R2 و لي زيليمون دو R3 لي زيليمون ديال R4 اكسيتيرا كنسميوهم دي فيكتور متفقين معايا دونك لي زيليمون نكتبوها باش نبقاو عاقلين دونك لي زيليمون دو R2 R3 R3 R4 etc. c'est bon tel Rn sont appelés les éléments sont appelés des vecteurs كنسميوهم des vecteurs باش هاد السميات يكون عندكم تكونوا عارفين هادشي منين يقول لك شي واحد لي زيليمون دو ار اش كنسميوهم ما تقول لك كنسميوهم دي سكالير لي زيليمون ديال ار 2 ار 3 ار 4 اكسيتيرا جوسكا ار ان تنسميوهم دي فيكتور حتى لحد هنا متفقين معايا واخا دونك دابا ندخلوا للمعقول كيف ما تنقولوا اول حاجه خصك تعرف قبل ما نهضروا على لي سباس فيكتوريال ولا لي سوز سباس فيكتوريال خصنا نعرف واحد لا لوا تنسميها لوا انترن دونك كتسمى لوا انترن ولا لوا دو كومبوزيسيون انترن صافي بحال ماشي مشكل حنا بوغ سامبليفيكاسيون كنسميوها غير لوا انترن شنو دابا هاد لا لوا انترن صافي خصنا نعرفوا شنو هي لا لوا انترن شنو الديفينيسيون ديالها شنو فيها مزيان لا لوا انترن قبل ما نشرح لكم باش نشرح لكم بعدا كاين هنا شنو هي اون ابليكاسيون واحد ديفينيسيون بسيطه خفيفه باش تعرف منين تسمع ابليكاسيون تعرف شنو هي صافي دونك هاد الفيديو هذا باش نشدوا لي نوسيون اسونسيال وياك دونك باش ما يكونش طويل بزاف دونك وفي فيديوهات اخرين عاد نبداو ديك الساعه نديرو لي زيكزارسيس وهادو دونك هنا ناخذوا لي نوسيون دو باز دونك قلنا باللي قبل ما نكتب لكم ديفينيسيون ديال لوا انترن غادي بعدا نقول لكم شنو هي اون ابليكاسيون دونك ملي تنقولوا اف ايت اون ابليكاسيون دو مانيير جينيرال اف ايت اون ابليكاسيون هاد لابليكاسيون شنو تيكون فيها السميه ديالها دو بوين تيكون عندي فيها واحد لونسومبل دو ديبار هذا كنسميه اونسومبل ديبار وتيكون عندي اونسومبل داريفي سي بون اونسومبل ديبار اونسومبل داريفي دونك لونسومبل ديبار عندي شنو هو او لونسومبل داريفي هو اف وشنو تيقول لك باللي شاك اليمون في هاد لونسومبل ديبار كي ابارتيان هاد لونسومبل ديبار شنو عنده واحد ليماج ديالو سي بون عنده واحد ليماج ديالو دونك هنا بيسكو لابليكاسيون سميتها اف دونك هنا غادي ندير اف دو اكس اللي غنسميها ليماج دو اكس دونك عنده ليماج ديالو كي ابارتيان اف اللي كاينه في هاد لونسومبل داريفي متفقين هذه كتسمى ابليكاسيون فيها اونسومبل ديبار فيها اونسومبل داريفي وعندي اليمون من لونسومبل ديبار وليماج ديالو كتكون اليمون من لونسومبل داريفي واخا باش نقول لك علاش شنو هي ابليكاسيون تكون فاهمني علاش كنهضر مشينا نقول لكم شنو هي الديفينيسيون ديال لوا انترن ولا قبل نمشي نزيد ندير لكم اكزومبل سيدي باش تفهم قبل ما نعطيك الديفينيسيون دو مانيير جينيرال حيت بعض المرات لي زيتيديون ملي كتعطيه الديفينيسيون هكاك دو مانيير جينيرال ما تيفهمهاش سميتو بالرموز وبلي سامبول وداك الشيء ما تيفهمش داك الشيء هذاك دونك ملي كتعطيه اكزومبل عاد كتعطيه الديفينيسيون تيبان ليه الامور اعتبروا معايا باللي هذه هي لونسومبل ار دابا هادشي اللي كتشوف فيه هنايا هو ار مزيان هاد ار هادي فيها دي زيليمون ياك نعاود لي زيليمون ديال ار شنو سميناهم دي سكالير مزيان الله يرضي عليكم دونك ناخذ منها واحد جوج ديال لي زيليمون 2 و 3 سي بون 2 و 3 هما دي زيليمون من ار متفقين معايا واخا دابا الا جينا درنا 2 بلس 3 الا جينا درنا 2 بلس 3 هاد 2 بلس 3 ايكال شنو ايكال 5 هاد 5 هادي واش ماشي ابارتيان ار واش ماشي ان اليمون دو ار بيان سور سي ان اليمون دو ار دونك تنقولوا بلي هاد بلس ايت اون لوا انترن نقول بلي هاد بلس ايت اون لوا انترن هي واحد لا لوا اللي كاينه عندي في هاد لونسومبل هادي نقدر نقول بلي حاكمه كاع ديك لونسومبل متفقين معايا دونك بلس ايت اون لوا انترن دونك خدينا جوج ديال لي زيليمون من ار يعني وسط هاد لونسومبل هادي خدينا جوج ديال لي زيليمون من وسط هاد لونسومبل ما كاينش شي اليمون واحد اخر من على برا يعني انترن يعني كلشي لداخل كاع لي زيليمون كاينين في هاد لونسومبل هادي ودرنا ليهم لاصون ولقينا واحد ليليمون في ديك لونسومبل نيت لقينا واحد ليليمون في ار فهمناها ولا ما فهمناهاش دونك هذا راه سي تري كلير ودونك هنا نجي نقول لكم شنو هو لوا انترن دونك بعدا soit E un ensemble, soit E un ensemble. دابا نهضر هنا دون مانيير جينيرال في لي زيكزارسيس هاد او غتكون يا اما ار يا اما ار2 يا اما ار3 اكسيتيرا هادشي اللي شفنا هنايا دونك soit E un ensemble une loi interne اسمع مزيان une loi interne sur E une loi interne sur E est une loi interne sur E est une application une loi interne sur E est une application ها علاش قلنا لكم هنايا خصك تعرف شنو هي ابليكاسيون ملي كنسمع ابليكاسيون يعني كاين عندي انسومبل دو بار وكاين عندي انسومبل داريفي دونك اون لوا انترن سور او بحال دابا هنايا بلس اون لوا انترن سور هاد لونسومبل هادي اللي هي ار عطيتكم اكزومبل ار دونك
قلنا باللي اون لوا انترن سور او ايت اون ابليكاسيون نوتي باش كنرمزوا ليها نوتي بلس. هاد بلس هذا هو لا نوتاسيون ديالها نوتي بلس. سي بون نوتي بلس ولا غنكتبوها على هذا الشكل اللي شوفوا معايا هنا كندير السميه ديال لابليكاسيون ديالي ها هي بلس دو بوان. شنو هي لونسومبل ديبار؟ هي او فوا او. سي بون بحال دابا الا كانت عندي هنايا ار فوا ار غتكون هي ار 2. سي بون ار 2 فوا ار 2 غتكون هي ار 4 اكسيتيرا. دونك لونسومبل ديبار عندي دابا دون مانيير جينيرال هي او فوا او حتى لاش حتى لاو. دونك او فوا او فيغ او. وشنو تتقول لك هاد لا لوا نورمال؟ شنو باردون هاد لا لوا انترن شنو تيقول لك؟ شوف معايا هنايا هاد لا لوا انترن تيقول لك باللي الا خدينا ياك عقلتو ملي عطيتكم ليكزومبل هنايا شنو خدينا جوج ديال لي زيليمون من ار. دابا حنا هاد لونسومبل ديالي اللي عندي انا هي او. هنا تنهضر دابا دو مانيير جينيرال. دونك ناخذ اكس من او هي خدينا اكس من او وناخذ واحد ليليمون واحد اخر نسميه ايكغيك. سي بون دونك الا جمعناهم هي اكس ايكغيك. مزيان. تيقول لك باللي الا شديتي هاد الجوج وجمعتيهم يعني درتي اكس بلس ايكغيك درنا لاديسيون شنو غنلقاو ان ليليمون كاين في او. وداكشي اللي لقينا قبيله خدينا جوج ديال لي زيليمون من ار درنا لا سوم لقينا اليمون في ار نيت. هادشي هذا كيتسمى لوا انترن. سي بون هادشي كيتسمى شنو؟ اون لوا انترن. باش من تسمع نتايا واحد لونسومبل ميني دون لوا انترن غتقول مع راسك لا لوا انترن بمعنى ان في ديك لونسومبل الا خديت جوج ديال لي زيليمون منها كيف ما كتشوفوا هنايا خدينا جوج ديال لي زيليمون ودرنا ليهم لا سوم غنلقاو واحد ليليمون في ديك لونسومبل نيت كيف ما كتشوفوا هنايا او. متفقين معايا ولا ما متفقينش؟ بحال دابا نعطيكم اكزومبل هنا تري سامبل انت باش تفهم. دابا بلوس ايت اون لوا انترن سور ار. بلوس ايت اون لوا انترن سور ار. هذا هو الاكزومبل اللي عطيتكم كيفاش درنا. دونك دابا لونسومبل ديبار هي ار فوا ار. هذاك الشيء اللي رسمت هنا قبيله اللي شرحت هنا قبيله هو هادشي اللي غنكتب هنايا نكتبوه ماتيماتيكمون. دونك حتى ار كيفاش ها نتوما واحد ايت ان اليمون دو ار. مزيان متفقين. وعندنا هنا 3 ايت ان اليمون دو ار ياك. الا جينا هنا درنا 1 بلس 3 1 بلس 3 شنو هي 1 بلس 3 هي 4 و 4 ايت ان اليمون دو ار. هذه كتسمى اون لوا انترن تنسميها اون لوا انترن. دونك جو بو دير كو بلس ايت اون لوا انترن سور ار. صافي بلس ايت اون لوا انترن سور ار. ها هي غادي نكتبها لكم هنايا بلس ايت اون لوا بلس ايت اون لوا انترن sur R. Plus est une loi interne sur R. واش plus غير loi interne غير في R؟ لا loi interne في R2 loi interne في R3. المهم plus est une loi interne في هاد لي زونسومبل هادو كاملين. غتقول لي كيفاش؟ واخا نزيد نعطيكم اكزومبل ما كاين حتى مشكل. ها دونك قلنا بلوس ايت اون لوا انترن سور ار. كيفاش؟ قلنا بلوس كما كتبت لكم هنا في ليكزومبل. دابا هنا درنا اكزومبل ياك نهضر لكم هنا دو مانيير جينيرال. قلنا لونسومبل ديبار هي ار فوا ار ياك فيغ ار. وهنا قلنا ناخذ جوج ديال لي زيليمون ناخذ اكس ايكغيك راه ابارتيان ار. دونك ها هي راني كتبتها هنايا ها هي نعاود نكتبها ما كاين حتى مشكل. وهنايا عندي اكس بلس ايكغيك و اكس بلس ايكغيك حتى هو غنلقاو واحد ليليمون من ار. متفقين معايا؟ دونك تنقولوا بلي بلس اسمع مزيان بلس ايت اون لوا انترن سور ار. قلت لكم واش بلس لوا انترن غير في ار؟ لا بلس ايت اون لوا انترن سور ار و سور ار 2 ار 3 حتى ار ان. نعطيك اكزومبل عاوتاني عاد نعطيك هنايا. دابا غتشوف معايا غادي نقول لك باللي دوزيامون غنقول لك باللي بلس ايت اون لوا بلس ايت اون لوا انترن بلس ايت اون لوا انترن سور R2 و بلس ايت اون لوا انترن سور R3 و R4 اكسيتيرا. غنشرح لك غير R2 غتفهمني ديك الساعه باش ندوزو لحاجه اخرى. مزيان غادي نجيو هنا نعطيكم هذه هي R2. صافي متفقين معايا؟ عطاوني جوج ديال لي زيليمون من R2. شي واحد فيكم اللي مشى غيقول لي جوج ديال لي زيليمون هما باغ اكزومبل 5 و 6 غنقول له سي فو لان لي زيليمون ديال R2 كيتكتبوا سو فورم دو كوا سو فورم دان كوبل. يعني خصكم تقول لي باللي ليليمون الاول هو لو كوبل باغ اكزومبل 1 2 وليليمون الثاني هو لو كوبل 3 5. مزيان ها هما جوج ديال لي زيليمون هذا كامل اليمون. علاش قلت لك خصك تعرف هاد لي نوسيون هادو ديال اليمون R2 اليمون R3 شنو سمياتهم وكذا اكسيتيرا. Bon, 1, 2, c'est un vecteur, pardon. Au 3, 5, c'est un vecteur. On a les éléments de R2, R3 ou Rn qui sont des vecteurs. Pardon, on a Rn. Désolé. Donc, on a qui sont des vecteurs ou les éléments de R qui sont des scalaires. On a تلاحظوا بلي كنعاود هذا الشيء هذا ولكن l'objectif شنو هو هادشي بقى عندك في الدماغ. Donc, on a 1, 2 est un élément de R2, 3, 5 est un élément de R2. حنا هاد اللوا انترن ديالي راه نابليكيوه هنا في هاد لونسومبل هذا R2 نجمعوه هذا. صافي خصني نجمع لابسيس مع لابسيس ولوردوني مع لوردوني. 1 بلس 3 شنو هي؟ 1 بلس 3 هي 4 و 2 بلس 5 هي شحال؟ هي 7
واش هاد 4 7 واش ماشي ان élément من R2 هي ان élément من R2 donc on va dire que plus est une loi interne sur R2 tout simplement كيفاش غادي يكون عندك بلس هي واحد لابليكاسيون شنو كنا فين خدامين دابا حنايا R2 دونك ها انتم شوفوا هنايا او فوا او يعني غادي نجي ندير هنا R2 فوا R2 خصني ناخذ جوج لي زيليمون جوج vers R2 ونجي هنا وندير X Y سي بون ونجي هنا وندير X2 ولا ندير X بريم Y بريم الا سميتي هذه X1 Y2 سمي هذه X باردون الا سميتي هذه X1 Y1 سمي هذه X2 Y2 انا خليتها X Y ابارتيغ دير 2 هذا ليليمون هذا سميتو X بريم Y بريم ماشي مشكل الا جيتي درتي لا سوم دونك درتي X Y بلس X بريم Y بريم الا درتي لا سوم دونك خصك تجمع لابسيس مع لابسيس والغدوني مع الغدوني شنو غيعطيك؟ غيعطيك X بلس X بريم وغيعطيك Y بلس Y بريم واش هذا كوبل ولا ماشي كوبل؟ سي بون وهذا الكوبل هذا سي ان إيليمون ديالاش؟ سي ان إيليمون دو R2 ابارتيان à R2 متفقين معايا؟ دونك اون فا دير كو بلس est une loi interne sur R2 واش بلس est une loi interne غير sur R2 لا نابليكم sur R3 sur R4 etc. دونك هانتوما دابا فهمتوا لو برانسيب وفهمتوا شنو هو une loi interne مزيان فين غندوزو دابا قلت لكم كاين جوج كاين عندي لوا انترن وشنو كاين عندي كاين عندي لوا اكسترن سي بون لوا انترن ولوا اكسترن دونك لوا اكسترن علاش باش من بعد نشرح لك انا لي سباس فيكتوريال ونشرح لك لي زوز سباس فيكتوريال مي نبدا نقول لك بلي واحد لونسومبل استابل بوغ لا لوا انترن او بيان ستابل بوغ لا لوا اكسترن ما تبقاش انت ما تكونش عارف ما يمكنش ما تكونش عارف شنو هو لوا انترن وشنو هو لوا اكسترن غتقول مع راسك لوا انترن شنو هو لوا انترن يعني جوج ديال لي زيليمون بهذيك لونسومبل اللي درنا لهم لاسوم غنلقاو اليمون في ديك لونسومبل سميناه لوا انترن سي بون دونك راه لي لوا ماشي كاين غير بلوس والملتيبليكاسيون راه كاين دي لوا اللي كنرمزو لهم بنوطاسيون اخرين المهم حنا دابا كنشوفو غير داكشي اللي كان عندنا في البروغرام لوا اكسترن شنو معنيت هاد لوا اكسترن نفس البرانسيب غنبدلو غير شي حاجه صافي غنبدلو غير شي حاجه غنشرح لكم في اكزومبل بعدا عاد نكتب لكم هنا شنو هو لوا انترن نشرح لكم بعدا كاينه اكزومبل وعاد ديك الساعه نكتب لكم شنو هو لوا انترن ها انتم شوفوا معايا يقول لك باللي هاد لوا انترن ولا باردون لوا اكسترن شوف معايا خذ هذه هي R2 سي بون خذ هذه هي R2 خذ واحد ليليمون من R2 خذ واحد ليليمون من R2 واحد ليليمون من R2 باغ اكزومبل ناخذو 2 4 سي بون سي ان ليليمون R2 خذ اللي بغيتي انت كاكزومبل شنو يقول لك هاد لا لوا اكسترن غتاخذ واحد ليليمون واحد اخر مناش اكسترن على هاد لونسومبل هادي يعني على برا هاد لونسومبل لاحظوا باللي في اللوا انترن هادوك لي دو زيليمون كانوا تيكونوا في وسط هاد لونسومبل هادي يعني هنا ملي خدينا جوج ديال لي زيليمون شوف معايا هنا ملي كناخذ جوج ديال لي زيليمون تناخذهم بجوج من R هنا ملي خديت جوج ديال لي زيليمون خديتهم بجوج من R2 هنا غناخذ إيليمون من R2 اللي هي لونسومبل اللي عندي واللي بغينا نبينو حنا باللي راها ستابل بوغ لا لوا اكسترن وغناخذ واحد ليليمون من على برا إيليمون على برا منين بالضبط غتاخذو من R سي بون ولي زيليمون ديال R شنو كنسميوهم دي سكالير عاد قلت لكم هنايا دونك ديما هذه هي لونسومبل اللي عندك سي بون وهذه هي لونسومبل اللي غتبقى تاخذ من هذيك ليليمون اكسترن متفقين معايا دونك هاد ليليمون ديما نبقاو ناخذوه كنا من R باغ اكزومبل خذ نتايا 3 donc on va multiplier 3 par le couple de 4 شنو يعطيني 3 multiplié par 2 هي شحال هي 6 كتشوفوا بلي انا تنكتب هنا و 3 multiplié par 4 هي شحال هي 12 علاش لان شنو هاد ليليمون اللي خرج ليا كوبل هنا لو كوبل 6 12 هاد لو كوبل هذا واش كاين في R ولا كاين في R2 كاين في R2 وانا نفهم شنو فهمنا باللي لوا اكسترن شنو هو لوا اكسترن هو كتاخذ واحد ليليمون ديك لونسومبل اللي بغيتي تبينها راه ستابل باغ لوا اكسترن وكتاخذ واحد لو سكالير من R يقول لك اسيدي الا درتي لا ملتيبليكاسيون ما بين هاد لو سكالير وما بين هاد ليليمون من هاد لونسومبل هادي R2 ولا R3 ولا R4 تقدر تكون حتى R غتلقى باللي ديك ليليمون اللي غادي يخرج لك غيكون ابارتير هاد لونسومبل هادي اللي عندك دونك بحال دابا حنايا ملي شدينا 3 ضربناها في جوج في لو كوبل دو 4 خرج لي لو كوبل 6 12 وهاد لو كوبل 6 12 est un élément de R2 دونك هذا هو لا لوا اكسترن سي بون دونك انا نكتبو دابا الديفينيسيون ديال لا لوا اكسترن سي بون دونك باش ما نعاودش الهضره بزاف دونك غادي نكتبو ديك الشيء هذاك غير بغيف نفس الجمله غادي تكون نفس الهضره كاينه عندي هنايا soit un ensemble une loi externe sur E est une application دونك داكشي نفسو اللي كاتب هنا نوتي كنوطيوها شنو نوتي بوين
نوتي بوان لو برودوي ياك. دونك هاد لابليكاسيون هادي شنو تيكون عندي فيها؟ شنو هو لونسومبل ديبار؟ لونسومبل ديبار تيكون عندك شنو هو؟ قلنا هو ديك لونسومبل اللي نخدم فيها، هي اللي كناخذ منها ليليمون ديالي، وليليمون الاخر شنو هو؟ ديما كناخذوه من ار، سي ان سكالير دو ار. واللونسومبل داريفي شنو هي؟ هي او، لان قلنا ديك ليليمون كنلقاو في او. دابا هاد او غناخذو منها واحد لونسومبل اكس، سي بون، وهاد ار غناخذو منها واحد لونسومبل واحد ليليمون لامدا. دونك الا درنا لا مولتيبليكاسيون غادي نلقاو لامدا اكس، ولامدا اكس غنلقاو ان اليمون دو او. شنو بغيت نقول لكم؟ بغيت نقول لكم باللي كيف ما plus est une loi interne sur R, plus est une loi interne sur R2, plus est une loi interne sur R3, donc sur هادو كاملين. حتى بالنسبة للوا externe, donc راه point est une loi externe sur R ou sur R2 ou sur R3 ou sur R4 حتى علاش؟ حتى R1. فهمنا الفرق ما بين لوا interne و لوا externe؟ مزيان. ملي فهمنا الفرق ما بين لوا interne و لوا externe غادي ندوز معاكم دابا نشرح لكم شنو هو، ولا نعطيكم ديفينيسيون ديال واحد لاسباس فيكتوريال. صافي نعطيكم ديفينيسيون ديال لاسباس فيكتوريال. دونك غادي نبداو، شوف معايا. دونك دابا خصنا نشوفو شنو هما لي اسباس فيكتوريال. اسباس فيكتوريال اللي من بعد بوغ لا سامبليفيكاسيون نبقاو نكتبوها او في، اسباس فيكتوريال. سوز اسباس فيكتوريال ممكن نكتبو اس او في، سوز اسباس فيكتوريال. الوغ شنو هو هاد لاسباس فيكتوريال؟ اسباس فيكتوريال باردون ايسي، دونك اسباس فيكتوريال شنو هو؟ كيقول لك اسيدي سوا واحد لونسومبل او، دونك سوا او ان لونسومبل، سي بون، دونك سوا او ان لونسومبل، اسمع مزيان، سوا او ان لونسومبل، واحد لونسومبل تقدر تكون ار، تقدر تكون ار 2 ار 3 ار 4 اكسيتيرا، ما سوقناش. سوا او ان لونسومبل موني، هاد لونسومبل هادي موني دو دو لوا، سي بون، une loi interne اللي هو plus et une loi pardon ET et une loi externe munie de deux lois, une loi interne et une loi externe point bien sûr. هاد لونسومبل هادي كيفاش غادي نديرو نرمزو ليها؟ غنديرو او وغنديرو بلس وغنديرو بوان، ما نبقاوش نديرو هاد القضيه حنا ديما. دونك من بعد ملي غتشوف انت واحد لونسومبل تعرف راها موني دو لوا انترن و اكسترن، صافي. دونك من بعد غنبقاو نكتبو غير او، ما نبقاوش نكتبو هادي. ولكن ملي نشوف هادي شنو معنيتها؟ معنيتها بلي هاد لونسومبل هادي او موني دو لوا انترن و اكسترن، معنيتها ان بلس اest une loi interne sur E, ou les points est une loi interne sur est une loi pardon externe sur E. C'est bon. Donc هادشي اللي بغيتك تفهم هنايا ملي تشوف هاد لا نوطاسيون بحال هكا. وقتاش كتكون هاد او هاد لونسومبل او وقتاش كتكون ان اسباس فيكتوريال؟ اسمع مزيان، وقتاش كتكون ان اسباس فيكتوريال؟ تتكون ان اسباس فيكتوريال سيل فيريفي واحد لي وي كونديسيون. دونك سيل فيريفي لي وي كونديسيون، وكاين دي بروف اللي تيديروا لكم دي كونديسيون على حسب الاستاذ. حنا ما تيهمناش 8 ولا 10، ما غاديش نقول لكم انا في هذا الفيديو هذا باش ما نطولش الفيديو بزاف. سمع مزيان، علاش؟ لان هاد لي وي كونديسيون شنو فيهم؟ لاسوسياتيفيتي، لا كوميتاتيفيتي، لا ديستريبيتيفيتي، سيميتريك اكسيتيرا. دونك 10 ديال لي كونديسيون ولا 8 ديال لي كونديسيون ما كيهمناش، اللي حتى في لا ريبونس ديالنا في لي زيكزارسيس ما غنستعملوهمش لسبب بسيط. شنو هو؟ دونك باللي راهم طوال بزاف، ما يمكنش انت في الكونترول نقول لك انا مونطري كو واحد لونسومبل ايت ان اسباس فيكتوريال وتمشي تابليكي هاد لي وي كونديسيون بزاف طوالين بزاف وغيضيعوا لنا غير الوقت. سي بون. هذيك الشيء علاش حنا فين مشينا لي سوز اسباس فيكتوريال. سي بون. دونك هنا باش نوريكم الله يرضي عليكم باللي اللي بغى يعرف هاد لي وي كونديسيون ولا هاد لي دي كونديسيون سوا يخلي لي ميساج في كومونتير ولا يخلي لي ميساج في لاباج فيسبوك، وديك الساعه انا غادي ندير واحد الفيديو فيه ما بين 5 دقائق حتى 10 دقائق نشرح فيه هاد لي وي كونديسيون اللي بغى يعرفهم غير من باب المعرفه وصافي. اما بالنسبه ليا في لي زيكزارسيس راه ما غاديش نخدم بهم، صافي. في لي زيكزارسيس ما نخدمش بهم. دونك انا غادي نوريك كيفاش تبين باللي واحد لونسومبل ايت ان سوز اسباس فيكتوريال، وغنربط لك ما بين اسباس فيكتوريال وسوز اسباس فيكتوريال، يعني شنو هو العلاقه اللي كاينه بيناتهم، كيفاش هاد لو سوز اسباس فيكتوريال غينفعني باش نبين باللي واحد لونسومبل ايت ان اسباس فيكتوريال. نعاود في لي زيكزارسيس اللي غنبدا نقول لك بين باللي واحد لونسومبل ايت ان اسباس فيكتوريال، انت شنو غدير؟ غتمشي تبينها باللي ان سوز اسباس فيكتوريال، وما غادي نقول لك علاش. قبل ما نقول لك علاش بغيتك تشد في دماغك واحد الحويجات مهمين. شنو هما؟ شد في دماغك واحد الحويجات اساسيين خصك تكون ضروري عارفهم. شنو هما هاد الحويجات اللي خصك تكون عارف؟
اول حاجه خاصك تعرف باللي عاد قبيله قلنا راها فيها يعني موني دون لوا انترن et d'une loi externe ياك بلوس une loi interne sur R و بوان est une loi externe sur R. عارف باللي هاد R هادي راه est un espace vectoriel sur R. صافي كيفاش داروا عرفوها؟ راه مشاو فيريفيو هاد لي وي كونديسيون. انا قلت لكم اللي بغى يعرف هاد لي وي كونديسيون يخلي لي كومونتير او يخلي لي ميساج في لاباج وانا غادي نشرحهم ديك الساعه نديرهم في فيديو خفيف ظريف بوحديتهم باش ما نطولش هاد الفيديو هذا بزاف لان في لي زيكزارسيس ماشي مهمين اللي بغى يعرفهم مرحبا نوريهم له ما كاين حتى مشكل. مزيان. الحاجه الثانيه اللي بغيتك تعرف شنو هي باللي ار 2 حتى هي لقيناها موني دو لوا interne ou externe حتى هي est un espace vectoriel حتى هاد لونسومبل هادي R2 est un espace vectoriel sur R. صافي حتى R3 حتى هي est un espace vectoriel sur R est un espace انا قلت لكم من بعد ما بقاش نكتبها بلوس بوان donc est un espace vectoriel sur R. صافي دون مانيير جينيرال نقول لكم بلي Rn plus point est un espace vectoriel sur R est un espace vectoriel sur R. تفهمنا؟ دابا انت في لي زيكزارسيس شنو غيبدا يعطيك ديك لونسومبل اللي غيبدا يعطيك استاذ؟ انا نعطيك واحد ليكزومبل تري سامبل. استاذ غادي يجي يقول لك واحد لونسومبل اف ايكال وغيقول لك باللي هنا عندي اكس ايكغيك بحال هكا يقول لك اكس ايكغيك ابارتيان ار 2 ويجي يكتب لك اكس موان ايكغيك ايكال 0. دابا هادي ان لونسومبل هادي واحد لونسومبل اف صافي واحد لونسومبل اف. ولا بروميير كيسيون شنو يقول لك؟ مونطري كو اف est un espace vectoriel. Montrer que F est un espace vectoriel sur R. Montrer que F est un espace vectoriel sur R. واش انا باش نبين بلي F est un espace vectoriel sur R واش غنمشي نبين هاد لي وي كونديسيون بزاف عليا قلت لكم ديك الساعه باش غنبينوها هنايا. Il suffit de montrer que هاد F هادي est un sous-espace vectoriel sur R2. غتقول لي علاش بالضبط مشيتي ل R2 هنا؟ انا نقول لك خليني الفيديو الجاي ان شاء الله وغادي نشرح لكم ديك الساعه لي سوز اسباس فيكتوريال وكيفاش نديرو نبينو ان سوز اسباس فيكتوريال ياك وكيفاش دير انت تجبد هاد اف هادي غنبينها سوز اسباس فيكتوريال سور ار 2 ولا ار 3 ولا ار 4 كي غدير تعرفوا راه باينه غير من هنايا. شوف حنا فين خدامين في ار 2 وانا عاد دابا كتبت لك باللي ار 2 ايت ان اسباس فيكتوريال سور ار. دونك دابا انت في لي زيكزارسيس ديما شنو غتلقى يا اما ار 2 يا اما ار 3 يا اما ار 4 اكسيتيرا حتى لاش حتى الاف ان. دابا شنو حيدت عليك واحد القضيه شنو هي ان هادو كاملين هاد لي زونسومبل كاملين راهم دي زيسباس فيكتوريال سور ار. هذه مهمه الله يرحم لكم الوالدين بغيتكم تبقاو عاقلين عليها ان هاد ار 2 ار 3 ار 4 ار ان راهم دي زيسباس فيكتوريال سور ار. عاقل عليها مزيان. علاش؟ لان غتنفعني من بعد في لي زيكزارسيس. متفقين معايا؟ ما نحتاجش نبينها انايا ديجا راه الناس ديمونطراوها وبينوها وحنا غنخدموا بها ديريكتومون. متفقين معايا؟ دونك في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشرح لكم كيفاش نبينوا باللي واحد لونسومبل ايت ان سوز اسباس فيكتوريال. قبل من هذا الشيء بعدا كاين نعطيكم الديفينيسيون ديال السوز اسباس فيكتوريال ونوريكم كيفاش نديروا نبينوه ديك الساعه. ديك لي زيتاب هما كاين غير ثلاثه لي كونديسيون ولا جوج يعني غنوريكم جوج ديال لي ميثود. كاين واحد الميثود اللي كنديروا فيها ثلاثه ديال اللي كنفيريفيو فيها ثلاثه ديال لي كونديسيون وكاين واحد الميثود اللي كنفيريفيو فيها غير جوج ديال لي كونديسيون راهم بحال خدم انت باللي ارتحيتي فيها صافي. وغنوريكم ديك اللين اللي كاين ما بين سوز اسباس فيكتوريال و اسباس فيكتوريال. حيت دابا السؤال شنو هو؟ مين غيسولك انت في ليكزارسيس مونطري كو اف كما قلت لكم هنا ايت ان اسباس فيكتوريال كيفاش انت غتمشي تبين ان اسباس فيكتوريال اون يوتيليزون هاد لا بروبريتي ديال لي سوز اسباس فيكتوريال. دونك نتمنى تكونوا استفدتوا. انا هذا الفيديو هذا كما قلت دي نوسيون دو باز. عرفتي شنو هي ار 2 عرفتي شنو هي ار 3 عرفتي شنو هي ار 4 عرفتي شنو هو الوا انترن عرفتي شنو هو الوا اكسترن عرفتي شنو هو اسباس فيكتوريال سي بون وعرفتي بلي ار و ار 2 و ار 3 و ار ان حتى ار ان راهم دي اسباس فيكتوريال سور ار. هذا الشيء اللي بغيتك تخرج به من هذا الفيديو هذا. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله اللي غادي نشرح فيه شنو هما لي سوز اسباس فيكتوريال كيف ما قلت وكيفاش غادي ندير نبينهم. وتبارك الله عليكم.